السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في درس جديد من سلسلة دروس قناة ايزي واي انجليش لشرح قواعد اللغة الانجليزية. الدرس ديال اليوم غادي يكون في البيزك كونسيبت، في المعارف الاساسية اللي هما مهمين بزاف بالنسبة للدروس اللي ماجيين، يعني هي مسائل خاصكم ضروري تكونوا عارفينها. الدرس ديال اليوم غادي يكون في الاوكسيلاريز اولا في الافعال الثانوية. شنو هما هاد الافعال الثانوية وشنو هما الاستعمالات ديالهم؟ داكشي اللي غادي نشوفو من خلال هاد الدرس هذا. An auxiliary in grammar a helping element typically a verb. يعني an auxiliary فعل ثانوي في الجرامر هو a helping element، واحد العامل مساعد اللي في الغالب تكون عبارة عن verb that adds meaning to the basic meaning of the main verb in a clause. يعني كيزيد واحد المعنى إضافي أو معنى مكمل للفعل الأساسي في الجملة. An auxiliary أو لا auxiliaries can convey information about tense, mood, person and number. يعني الفعل الثانوي ممكن يضيف لنا معلومات حول tense يعني الزمن، المود الحالة ديال الفعل أو ديال الجملة، person يعني الشخص، ولا number يعني العدد أو لا رقم في الجملة. An auxiliary verb occurs with the main verb that is in the form of an infinitive or participle. يعني الفعل الثانوي دائما تيكون كيتوظف مع واحد الفعل أساسي في الجملة اللي تيكون على شكل infinitive ولا participle، تيكون دائما infinitive مصرفش، ولا participle يعني الباست participle. إذا بالنسبة للأفعال الأساسية عندنا أربعة. عندنا الفيرب تو بي، عندنا الفيرب تو دو، عندنا الفيرب تو هاف، وعندنا المودل فيربس اللي كلهم غنشوفهم إن شاء الله في الدرس هذا. بالنسبة للفيرب to be. The verb to be can be used as an auxiliary in many cases such as، يعني الverb to be كيتستعمل في عدة استعمالات. مثلا to ask questions for example، يعني كيتستعمل الverb to be باش نطرحو سؤال. مثلا راه كنا شفناه في الدرس اللي عقلتو في الدرس الاولاني او الثاني ديال البيزك كونسيبت ديال الاسئله، كيفاش كنطرحو الاسئله في اللغه الانجليزيه. مثلا عندنا are you fine او لا am I alright. هذا الفيرب to be راه عباره عن auxiliary في هذه الحاله هذه طرحنا به السؤال وفي نفس الوقت هو الفعل الاساسي في الجمله، او لا am I right. بالنسبه للاستعمال الثاني ديال الفيرب to be تيكون in the progressive tense او لا الكونتينوس اللي معروف بالكونتينوس، يعني في الزمن المستمر دائما تيكون عندنا الفيرب to be اساسي في الكونتينوس. عندنا الباست البريزنت والفيوتشر، كل واحد فيهم فيه past continuous، مثلا فيه continuous simple ولا فيه perfect continuous. مثلا بالنسبة للpast continuous عندنا subject plus verb to be in the past plus verb ing. هذه القاعدة ديال past continuous تيكون subject plus verb to be in the past plus verb ing، اللي في هذه الحالة هذه I was reading a book. يعني كما قلنا في التعريف في الأول الفيرب تو بي هنايا استعملناه باش يكمل لنا الزمن او اللي يكمل لنا معلومات على الزمن باش نعرفوا بلي راه هذاك الكونتينوس. الفيرب تو بي فعل اساسي في الكونتينوس دائما. بالنسبه للباست بيرفكت كونتينوس غنقولوا I had been reading، يعني subject plus had plus been plus verb ing. been هو راه past participle للفيرب تو بي، هي الباست participle ديال الفيرب تو بي، لحقاش had ديما كيجي موراها الباست participle. هنايا بالنسبه للبريزنت كونتينوس عندنا I am reading a book، يعني عندنا subject plus the verb to be in the present plus the verb ing، هذا present continuous. بالنسبة للpresent continuous present perfect continuous عندنا subject plus have plus been plus the verb ing، يعني I have been reading. هذه الأشياء في القواعد اللي غادي نشرحوهم في واحد الدرس مستقبلا على tenses، يعني غنشرحو tenses كاملين باش تكونوا عارفينهم. كذلك بالنسبة للفيوتشر عندنا القاعدة ديال الفيوتشر كونتينوس، عندنا subject plus will plus be plus reading. هنا درنا be لحقاش will دائما الفعل اللي كيجي مورا will تيكون في الانفينيتيف. بالنسبة للانفينيتيف ديال الفيرب to be هو be. إذا subject plus will plus be plus verb ing I will be reading a book. future perfect continuous تيكون عندنا في القاعدة subject plus will plus have plus been plus verb ing. في هذه الحالة I will have been reading a book. إذا كانوا هادو هما الاستعمالات ديال الفيرب تو بي في الأسئلة وكذلك في الكونتينوس على شكل auxiliary، على شكل فعل ثانوي. في الأخير to be is one of the auxiliaries أو لا auxiliary verbs أو verbs that gets along with negation. negation اللي هي not. خاصكم تعرفوا واحد القضية، not ماشي أي verb كنقدروا نستعملوا معاه not.
مثلا نقولوا eat اولا play، ما غاديش نقولوا play not اولا eat not. هادي راه ما كايناش في اللغه الانجليزيه بتاتا. not كتستعمل مع واحد العدد اللي يعني قليل ديال الافعال اللي هو have to be و to do وكذلك المودلز. not كتستعمل مع هاد الافعال هادو اللي غادي نديرو ان شاء الله واحد الفيديو اخر على not باش تعرفوا هاد القضيه هادي. اذا verb to be هو من الافعال اللي كيتستعملوا مع not. اذا ندوزو للفعل الثاني اللي هو to do او للفعل الثانوي الثاني. شنو هما الاستعمال ديال to do؟ besides being a verb, to do can also be used as an auxiliary mostly in questions in negation. يعني كما قلنا to do يعني على غرار كونه هو فعل اساسي، كذلك كيستعمل على شكل فعل ثانوي غالبا في الكويشنز يعني في الاسئله او negation. بالنسبه للكويشنز راه كنا درنا درس سابق يعني الفيديو اللي سابق اللي سابق هذا الفيديو هذا في البيزيك كونسيبت على الاسئله، اولا واقيلا الفيديو الاول اللي عقلت على الاسئله رجعوا شوفوه باش تفهموا كيفاش كنطرحوا الاسئله في اللغه الانجليزيه. in questions يعني في الاسئله to do can be applied to complete the meaning of the action and handle the tense as well. هذه حتى هي واحد القضيه خصكم تكونوا عارفينها. to do يعني نقدروا نستعملوه في السؤال باش اولا باش يكمل لنا المعنى ديال الاكشن، بالاضافه انه كياخذ الزمن ديال الفعل، يعني الفعل ما تيبقاش ليه داك الزمن ديالو انما الفيرب تو دو هو اللي كياخذو. كيفاش؟ مثلا بالنسبه لك كنا نطرحوا السؤال في الباست كنقولوا did you have dinner. did you have dinner هاد الجمله هادي راه في الباست. علاش؟ هاد الفيرب هادي اللي سولك شي واحد مثلا سولتك هاد الفيرب فاش مصرف هاف، ما غاديش تقول لي لافينيتيف او لا بريزنت، لا هذا مصرف في الباست لحقاش عندنا did طرحنا بها السؤال وفي نفس الوقت خدات التنس ديال هاف في الاصل راه كانت هاد، ولكن ملي كنا غنطرحوا السؤال كنحيدوا لها التنس ديالها كنديروه مع did. ما غاديش نقولوا do you have dinner في الباست، لا كنقولوا did you have dinner، يعني هذاك الفيرب have ديال الاكشن راه مصرف في الباست. اذا طرحنا به السؤال فيرب تو دو. بالنسبه للنيجيشن كنقولوا didn't you skip class في نفس الوقت، يعني نفس الحاجه skip راه مصرف في الباست لحقاش عندنا ديد، وفي نفس الوقت عندنا هذا الفعل هذه الجمله هذه راه نيجاتيف لحقاش عندنا نوت يعني ديد نوت كما كنشوفوا هنا. يعني هنا كان واحد الخطا، يعني ديد بلس نوت كتعطينا didn't. بالنسبه للجزء الثاني asking questions in the present using to do، يعني بالنسبه لك كنا نطرحوا السؤال في البريزنت هذه المره ما غاديش نقولوا did او لا didn't، غنقولوا do you speak English. do you speak English يعني الفيرب الثانوي هو الفيرب هو do والفعل الاساسي هو speak. هاد دو جا كمل المعنى ديال speak، يعني speak شنو واش انت كتهضر باللغه الانجليزيه او لا واش انت كتكلم باللغه الانجليزيه، وفي نفس الوقت خدا ليه التنس ديالو اللي هو البريزنت وطرحنا السؤال. يعني درنا ثلاثه ديال المسائل بهاد الاوكسيلاري، ثلاثه ديال المسائل درناهم في جمله واحده. اول حاجه طرحنا السؤال، ثاني حاجه كملنا المعنى ديال الفيرب speak، ثالث حاجه خدينا ليه التنس ديالو. اذا do you speak English هذا هو هكذا كنطرح السؤال في البريزنت مع الفيرب to do. بالنسبه الا كانت الجمله نيجاتيف يعني do plus not كنقولوا don't you like this song. يعني هنايا الاوكسيلاري to do يعني دار 4 ديال الوظائف. الوظيفه الاولى كما قلنا طرحنا السؤال، الوظيفه الثانيه كمل المعنى ديال لايك، الوظيفه الثالثه خدا ليه التنس ديالو اللي هو البريزنت، الوظيفه الرابعه خدا not يعني خدا نيجيشن. اذا في الاخير we use the auxiliary to be to ask state questions and to do to ask questions action questions. يعني هذه راه شرحناها في الدرس السابق كما قلت لكم. الفيرب to be كنستعملوه لاش باش نطرحوا اسئله لحقاش بجوجهم استعملناهم طرحنا بهم اسئله، ولكن الفيرب to be درناه باش نطرحوا سؤال على state يعني الحاله ديال الشخص. مثلا are you okay are you fine، فهمتيني are you sleepy مثلا واش مثلا فيك النعاس are you awake. بالنسبه الفيرب to do كنستعملوه باش نطرحوا الاسئله ديال الاكشن ديال الحركه اللي فيهم حركه. مثلا do you speak English do you play football do you eat vegetables الى اخره. هذا هو الفرق بيناتهم. بالنسبه للفيرب الثالث يعني الاوكسيلاري الثالث هو الفيرب have has و had. have و has راهم في البريزنت غير have مع السبجكت مثلا مع I you و they. has كنستعملها مع he و she و it في
في البريزنت وهاد في الباست. اذا كيفاش كنستعملوا الفيرب to have؟ The use of the verb to have as an auxiliary comes in the perfect tense. It also gets along with negation كما العادة. إذا كما قلنا هنايا الفيرب to have كتستعمل على شكل فعل ثانوي في التنس ديال البيرفكت. بالنسبة للفيرب to be استعملناها في الكونتينوس. بالنسبة للفيرب have كنستعملوه في البيرفكت. كيفاش؟ بالنسبة للباست بيرفكت سيمبل القاعدة كتقول تكون عندنا have plus the past participle، يعني have في الباست يعني had plus الباست participle. مثلا I had eaten sandwich، I had not eaten anything at all. يعني كما شفتوا هنايا عندنا had اللي هو الفعل الثانوي استعملناه هنايا باش نعبروا على التنس ديال البيرفكت plus the past participle. نفس الحاجة هنايا. بالنسبة للباست بيرفكت continuous، الباست بيرفكت continuous القاعدة كتقول كنديرو had plus been plus الفيرب ing، يعني subject plus had plus been plus verb ing. مثلا I had been eating sandwich، I had not أو لا I hadn't been eating anything at all. يعني الاستعمال الأساسي ديال الفيرب to have هو البيرفكت. بالنسبة للبريزنت بيرفكت سيمبل القاعدة كتقول كنديرو have أو لا has على حساب subject plus the past participle ديال الفيرب. يعني في هذه الحالة I have eaten a sandwich، I haven't eaten anything at all. أو لا مثلا مع he و she و it she has eaten a sandwich مثلا. بالنسبة للبريزنت بيرفكت continuous كنديرو have has plus been plus الفيرب ing. مثلا I have been eating a sandwich أو لا I haven't been eating anything at all. أو لا يمكن نقولو she أو لا he has not eaten anything at all أو لا he has been eating sandwich. بالنسبة لي future perfect simple كنديرو will plus have plus the past participle، يعني have تا هي داخلة في البيرفكت ديال future. مثلا by 2020 I will have finished my college degree. أو لا مثلا في future perfect continuous فاش كنديرو مثلا will plus have plus been plus verb ing كنقولو by 2020 I will have been living in London for 5 years. يعني هادو هما الاستعمال ديال الفيرب have في البيرفكت. وفي الأخير عندنا المودلز، يعني رابعا عندنا المودلز. بالنسبة للمودلز English auxiliary verbs include the modal verbs، يعني كذلك هما المودلز كيتستعملوا كأفعال ثانوية في اللغة الإنجليزية which may express such notion possibility، يعني يمكن كيعبر على بزاف ديال المسائل. مثلا البوسيبيليتي هادو المودلز كيعبروا على البوسيبيليتي يعني الإمكانية. مثلا may might can could أو لا necessity أو لا الإجبار أو لا الضرورة. مثلا must etc. علاش ما تعمقناش في هاد الدرس ديال المودلز؟ لحقاش كاين واحد الدرس ديال المودلز خاص، يعني غنشرحوا المودلز الانواع ديالهم وشنو هما هاد المودلز هادو كيفاش كنستعملوهم. مثلا for example Sam should write to his mother، يعني فهاد قلنا Sam should يعني يجب عليه، دي necessity ضرورة should write. عندنا المودل should هو عبارة عن auxiliary verb يعني فعل ثانوي. الفعل الأساسي هو write to his mother. الحاجة اللي خاصكم تعرفوها هو أي فعل كيجي مور المودلز ما كيتصرفش، يعني should أو لا أي موديل كما كان الفعل اللي كيجي موراه كنديروه في infinitive ما كيتصرفش. to his mother the modal verb should شنو دار في هذه الحالة هذه؟ adds the sense of obligation، يعني دار بحال قلتي الإيجاب الوجوب أو لا الضرورة على the main verb على الفعل الأساسي هو write. يعني هنايا write بحال مثلا اللي قلت لك Sam will write to his mother، يعني قلت لك سام غادي يكتب أو لا غادي يكتب الأم ديال الرسالة أو لا أي حاجة. مثلا في هذه الحالة قلنا غير غادي يكتب، ولكن إلا قلت لك Sam should write to his mother تبدل المعنى، يعني سام واجب عليه يعني خاصو ضروري يكتب للأم ديالو. يعني هنايا كاين الأوبليغيشن أو لا the necessity. هذا هو الدور ديال المودلز في الجملة، دائما كيجوز المعنى على الفيرب. إذن هذا هو الدرس ديال الأوكسلاريز. نتمنى تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش شي حاجة كما العادة يخلي السؤال في التعاليق، واللي يبغى فيديو يعني بطريقة أخرى أو شرح بطريقة أخرى كذلك يخليها في التعليق. ونتلاقاو إن شاء الله في درس جديد، وبالتوفيق للجميع.